تعتبر من الرياضات الممتعة والرياضات الترويحية. تتميز كرة الطائرة أو لعبة كرة الطائرة أن ملعبها صغير ويمكن إعداده بأقل التكاليف إنشائه ومن ثم البدء في ممارسة هذه اللعبة، كما أن رياضة الكرة الطائرة ليس فيها احتكاك جسدي بين اللاعبين كما ألعاب كرة القدم أو كرة اليد أو كرة السلة. رياضة الكرة الطائرة تعتمد على السرعة والرشاقة والقوة العضلية، كما سنتعلم في مهارة الضرب الساحق. الضرب الساحق في كرة الطائرة هو عبارة عن ضرب الكرة بإحدى اليدين بقوة لتعديتها بالكامل فوق الشبكة وتوجيهها إلى ملعب الفريق المنافس بطريقة قانونية، كما نشاهد في الصورة المتحركة. هذه هي الضرب الساحق أو الضربة الساحقة في كرة الطائرة. هذه المهارة هي مهارة هجومية يتم من خلالها ضرب الكرة وتعديتها من فوق الشبكة بطريقة قانونية لإيصال الكرة إلى ملعب الفريق المنافس وبالتالي إحراز النقاط. هذه المهارة لها عدة مراحل، سنتطرق إلى هذه المراحل وإلى التحليل الحركي وشكل الجسم أثناء أداء هذه المهارة. المراحل الفنية لأداء الضرب الساحق: أولا، مرحلة الاقتراب، وتتكون من خطوة ووثبة كالتالي: يتحرك الضارب في اللحظة التي تترك فيها الكرة يدي اللاعب الذي يتولى الإعداد، فيأخذ خطوة إلى الأمام بالقدم المناسبة، ثم تتحرك القدم الخلفية في وثبة طويلة سريعة متوسطة الارتفاع، وتتحرك الذراعان في مرجحة إلى الخلف وإلى الأمام. أول المراحل الفنية لأداء الضرب الساحق هي مرحلة الاقتراب. هذه المرحلة تتكون من خطوة ووثبة يقوم فيها اللاعب بعد انطلاق الكرة من يدي زميله المعد بأخذ خطوة إلى الأمام، ومن ثم أخذ القوة من قدم الارتكاز والوثب لأعلى، ويكون شكل الجسم فيها كما في الشكل أمامكم. يكون الجذع مستقيما مع مرجحة الذراعين إلى الخلف، وتكون هذه الوثبة طويلة سريعة متوسطة الارتفاع. بعد مرحلة الاقتراب تأتي مرحلة الوثب في الضرب الساحق، وهي من الوضع السابق تنثني الركبتان وينتقل ثقل الجسم إلى الأمشاط، وتتحرك الذراعان في حركة مرجحة من الخلف إلى الأمام، وفي هذه اللحظة تمتد جميع مفاصل الجسم متجهة إلى أعلى، بينما تتابع الذراعان حركتهما إلى أعلى في محاولة لاكتساب أعلى ارتفاع ممكن. كما نشاهد في الشكل الذي أمامنا، نجد أن مرحلة الارتقاء أو مرحلة الوثب تكون بعد مرحلة الاقتراب بنقل ثقل الجسم إلى أمشاط القدم، ثم الانطلاق إلى أعلى مع مرجحة الذراعين للأعلى، أعلى ارتفاع لاكتساب القوة استعدادا للمرحلة التي تلي. مرحلة الاقتراب ومرحلة الارتقاء أداؤها بالشكل الصحيح يعطي الجسم ارتفاع جيد واستعدادا للمرحلة التي تلي وهي ضرب الكرة. فشل مرحلة الاقتراب ومرحلة الوثب أو الارتقاء قد يفشل عملية الضرب الساحق في كرة الطائرة. المرحلة الثالثة وهي مرحلة الضرب. عندما يصل جسم الضارب إلى أعلى ارتفاع له، يتحرك الجزء العلوي من الصدر في حركة تقوس
وتنثني الذراعان الضاربة للخلف من مفصل المرفق. وفي اللحظة المناسبة تندفع الذراع إلى الأمام لتضرب الكرة باليد المفتوحة مع اندفاع الجذع إلى الأمام وإلى الأسفل لإعطاء قوة دافعة، كما نلاحظ في الصورة الأخيرة في التسلسل الحركي للضرب الساحق. بعد الانتهاء من مرحلة الارتقاء أو مرحلة الوثب يستعد الجسم لأخذ القوة الكافية بنقل القوة من منطقة ثقل الجسم إلى وسط الجسم ثم إلى الأكتاف وصولا إلى الذراعين بانثناء الجسم عاليا وتقوس الصدر، وبالتالي استعداد الضرب للكرة. بعد ضرب الكرة يكون اندفاع اليد وراحة اليد كذلك الجذع إلى الأسفل لإعطاء قوة لضرب الكرة حال ملامستها لراحة اليد. المرحلة الرابعة من مراحل أداء الضرب الساحق يكون مرحلة الهبوط. بعد عملية الضرب على القدمين في نفس المكان الذي ارتقى منه الضارب دون أن يتجاوز خط المنتصف مع انثناء الركبتين لامتصاص صدمة الهبوط. من المنطقة التي قام بها اللاعب بأداء خطوة الارتقاء والوثب بعد ضرب الكرة يتم هبوطه أو نزوله في نفس هذه المنطقة مع انثناء الركبتين لامتصاص صدمة الهبوط. وبالتالي حال النزول الهبوط يجب أن لا يتجاوز اللاعب أو أمشاط قدم اللاعب خط منتصف الملعب، لأنه من المحظورات في كرة الطائرة. ننتقل الآن إلى أنواع الضرب الساحق في كرة الطائرة. هناك عدة أنواع للضرب الساحق لتحقيق الهدف من هذه المهارة. أولا الضربة الساحقة المواجهة، وهي ما تعلمناه في درسنا هذا. ثانيا الضربة الساحقة المواجهة بالدوران، تكون بدوران قليل في أثناء عملية الاقتراب، ويقوم اللاعب بلف هين لكتف اليد الضاربة. الضربة الساحقة بالدوران تتخذ نفس خطوات الضرب الساحق والمراحل الفنية: اقتراب، ارتقاء، ثم ضرب كرة، ثم هبوط، ولكن تكون بالدوران بدوران الكتف، دوران هين الكتف، وبالتالي أيضا دوران للذراع أثناء ضرب الكرة ووصولها إلى ملعب الفريق المنافس. تختلف طريقة أداء الضربة، ولكن جميع هذه الأنواع تتفق في مراحل الضرب الساحق. الضربة الثالثة وهي الضربة الساحقة الجانبية الخاطفة. غالبا ما يكون الاقتراب موازيا للشبكة أو مائلا إليها، ويكون الجسم قريبا من الشبكة أثناء الوثب. هذا النوع من الضرب الساحق هو ما سنتحدث عنه في درسنا القادم بشكل عام وبصورة موجزة. الضربة الساحقة الجانبية الخاطفة يكون فيها الجسد قريبا وموازيا للشبك أثناء أداء الضربة الساحقة، وتكون هذه الضربة قوية جدا على الفريق المنافس. الضربة الرابعة وهي الضربة الساحقة السريعة الصاعدة. خطواتها كخطوات الضربة الساحقة بالمواجهة، ولكن تختلف في مراحل الأداء، فيكون الاقتراب أسرع وبخطوات قليلة، وهي من أقوى الضربات. كما تحدثنا وقلنا بأن الضربة الساحقة في كرة الطائرة عن مراحلها الفنية: الضربة الساحقة الصاعدة السريعة هي تأخذ نفس شكل المراحل الفنية، ولكن في الضربة الصاعدة السريعة يكون مرحلة الاقتراب ومرحلة الارتقاء أكثر سرعة، وبالتالي يتم مفاجأة الفريق المنافس
أثناء أداء هذه الضربة، وهي تعتبر من أقوى الضربات في كرة الطائرة. الضربة الخامسة وهي الضربة الساحقة الساقطة بالرسغ. بعد الصعود لضرب الكرة يوقف اللاعب حركة الكف والذراع، ومن ثم يقوم بضرب الكرة بالرسغ لتوجيهها في أي مكان في ملعب المنافس بدقة عالية. ضرب الكرة الساحق بالرسغ كما قلنا أيضا يأخذ نفس شكل المراحل الفنية للضرب الساحق، ولكن عند الوصول إلى مرحلة ضرب الكرة لا يتم ضرب الكرة براحة اليد كاملة، وإنما يقوم اللاعب بإيقاف الذراع والكف حال ضرب الكرة، ويقوم بضربها بمنطقة الرسغ كما تشاهدون أمامكم على راحة يدي في هذه المنطقة. هذه الضربة تعطي اللاعب المجال لتحديد موقع نزول الكرة، لأنها ضربة دقيقة جدا ولا يستخدم فيها ثني الرسغ، وإنما يتم الضرب من هنا بمنطقة الرسغ، وهي كما قلنا ضربة دقيقة تسمح للاعب المهاجم بإنزال الكرة في ملعب المنافس وفي المكان الذي يريده. سادسا الضربة الساحقة بالخداع. بدل أن يقوم اللاعب بضرب الكرة ضربة ساحقة يقوم بلمس الكرة من أسفل نقطة لها وبأصابع اليد لتعمل الكرة قوسا فوق حائط الصد وتسقط الكرة خلفه مباشر. أثناء أداء الضربة الساحقة يكون الفريق المنافس مستعدا بوضع حائط من الأيدي لرد هذه الكرة. الضربة الساحقة الخادعة يستغلها المهاجم بعدم ضرب الكرة أثناء وصوله لمرحلة الضرب، وإنما يقوم بدفع الكرة بشكل مخادع بأصابعه من أسفلها حتى تشكل شكل متقوس من فوق أيدي لاعبي الفريق المنافس، وبالتالي تسقط خلفهم مباشرة، ولذلك سميت الضربة الساحقة بالخداع نتيجة استخدام اللاعب المهاجم هذه الطريقة لخداع الفريق المنافس واستغلال نقطة الضعف خلف خطوطهم.